كل حمري ما لا تاكل حمري ما منتك يا نهر أمانتك يا نهر لا تاكل حمري ما كل الهموم رحلت يا قلبي عجل وهموم نمجيم أمجيم للنايل حكايات كباقي الفنون الغنائية. فهذا الشاعر التي غرقت حبيبته في الخابور يلازم النهر، ينتقل من ضفة إلى أخرى، وتنطلق أشعار النايل من حنجرته المجروحة على فراق محبوبته. يراها أينما ذهب على الشاطئ في النهر، تظهر أمامه، يعيش الحزن في قلبه، وينظم أبياتا لا أجمل ولا أحلى من شعر النايل. اسمك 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 على اسم الزغال، اسمك اسمك على اسم الزغال، هم بدلالي بدلالي، وللموت ما تنسى لي عجل الموت يا الغالي يا الغالي. هكذا يطلقون الحكاية في أشطر بسيطة تحكي قصة تبقى للأجيال من بعدهم. وقف على طولي لجاب لك يا نهر، وقف على طولي أني لجاب لك يا نهر، وقف على طولي على طولي، بلشي بحكم الهوي ظالم والله بلشي ردولي اي ردولي. فن غناء النايل هو من أهم وأعرق الفنون الغنائية في منطقة الجزيرة وأكثرها حزنا وشجنا. يرد هذا الفن العريق على بحر البسيط العروضي، وشكله شطرين مقفيين بقافية
واحدة. وقد قيلت في سبب التسمية آراء كثيرة، لكنني أعتقد أن الرأي الصائب هو كما يلي: كان ثمة رجل اسمه نايل، قالت فيه حبيبته البيت التالي: نايل شتني، نايل غير الواني، نايل دعاني حطب بديار خلاني. نايل شتلني، نايل غير الواني، ناير البحر طحت يا عيني، والله ما حد تلقى تلقاني. ومن أجمل وأقدم أبيات النايل في منطقة الجزيرة البيت التالي: مناح رفجوج الخلا يا ريم وين تريد، هيا متناع الولف بول ليال العيد. أركض وراكم لازماني لالا وعجد جراس تركتي، ويا خانين العهد جاهل على نيتي. يا أبواه منين يا أبواه وعلى ناس وناس، يا ولي عاني محد نهاني قبل لازماني لالا، نمان كنت ماريد خشلها بالعقول بعد الملامة في يد. يا الخابور فايض قطع وصليم نحبابي، ملزوم أسوي سكر من منحر البابي. ينتشر هذا الفن انتشارا واسعا في الجزيرة الفراتية، وأكثر ما يميزه عن باقي ألوان الغناء الحزن الشديد. غصبا عليها هملت والعين مو بيدي، كل ما أداوي جرح جروحنا تزيدي. من الغناء الديري المحبب وهو النايل، وهذه التسمية جاءت أن فتاة تحب شخص اسمه نايل فأخذ هذا اللون هذه التسمية.
وهو يغنى في كثير من المناسبات والأفراح، كما يغنى أيضا في أوقات الحصاد. ومنه مريت ما سلمت ما إلك بالعادة، أنت حلو من قبل ومدلل زيادة. أهلا يا حلوة الخصر، تتهنى بأيامك والبيت خضر ورد من دوس جدامك. بلياك بلياك صار العمر وردة بلي الماي، أنت الشمس والقمر لو غيم الدنياي. تمرين مرة غروب يا عيني، تمرين مرة غروب، لكن تعرفنا يا ذبل نرود العشق يا عيني. عجل والله وما تنسوا لي سوالفنا ولا روحي وقلبي لك يا عيني، روحي وقلبي لك باثنين اضحي لك، حطيتهم عالدروب يا غالي. عجل بعد شتريد اسوي لك وللنايل جلسات سمر جميلة يتبارون فيها الشعراء بأجمل أبيات هذا الفن الجميل. القلب منك جفال، القلب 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 منك جفال، جفلة رفيف الطير ترضونا بالحكي. عجل وقلوبكم للغير ولي. البارحة ما نميت أنا، البارحة ما نميت، البارحة ما نميت حسبة على بالي، ولذبح جنين القلب والله لو سيار الغالي الغالي ولي. لما نطلون يا عيني يا عيني يا عيني، لما نطلون ترى يطيب الجان وجعاني وجعاني، وفراقكم ما فلام يا عيني والله إلا عليا عليا. ويرسوم الهوى ويرسوم الهوى ويرسوم الهوى، سلامكم جاني يا ميت هلو مرحبا والله بطرش خلّا خلّا خلّاني. بلياك صار العمر بلياك صار العمر بلياك صار العمر وردة بلي الماي الماي، انت الشمس والقمر يا عيني والله لو غيمت دنياي
الدنيا لارسل سلامي خفي لارسل سلامي خفي لارسل سلامي خفي وبجنح الخضاري ربيتهم من زغر لا لا يعاني والله صاروا بخت غير بخت غير أسأل عليك القمر أسأل عليك القمر أسأل عليك القمر كل ما يريد غير وجرحك بقلبي مضى يعاني عاني هيها تبد ما يطيب ما يطيب ولا يرافق مؤدي هذا اللون الغنائي في وادي الفرات آلة الشاخولة القريبة من الناي. نايل شتني نايل شتني وغير الواني نايل بحر العشق لا يعاني بلا غرقان خلاني ولا لا سايلك يا بدوي لا سايلك يا بدوي عمي يا هالجمال خشفن بتال الضعل لا يعاني والله ركضي وراه هبال لارسل سلامي خفي انا لارسل سلامي خفي وبجنح الخضاري ربيتهم من زغر لا يعاني والله صاروا بخت غير بخت غيري ولا النايل من الالوان الغنائيه الرقية الشعبية المعروفة قيل أن التسمية جاءت من رجل اسمه نايل وأعتقد أن التسمية جاءت من فخذ لقبيلة اسمها بنو نايل والنايل يكتب على البحر البسيط ثنائي الأشطر له في منطقة الرقة ثلاثة ألحان رئيسية أولا لحن نايل الزمارة وهو اللحن البطيء يغنى على آلة الزمارة بلى على الحصى ده العصر لا يا زماني هلا لا وزال لاقاني وسلم علي بحي يما ألا يا قلبي بدموع بشاني بدموع بشاني وهناك النايل الرقي الخاص اللون الذي ابتدعه مطربو الرقة
يغنى على الربابة. مرحبا بك يا قمر يا خي طارش حبيبي ودي عندك علوم والولي ولا عندك علوم والولي يا خي من فوقهم واللون الأسرع يسمى نايل الورادات أو النايل الجميلي. والنايل يغنى على كافة الآلات الموسيقية الشعبية كالربابة والدف والزمارة. عزيت من منامي وفزي هذا بالرجل عزيت من منامي وفزي هذا ناشفر يا مرة قايت ماشينا وعند سور العتيجي شوق سارة ومقعدني يهدى الليل
من الغناء الشعبي الذي يغنى في أرياف حمص؟ النايل. ومن يدقق في النايل يجد أن لفظته لفظة بدوية، مما يدل على أنه ذو منشأ فلاحي بدوي بآن واحد. تقول إحدى قرينات النايل: تمنيت لني ذهب وبراس القلادة، نوبة إجي عن نهد، نوبة على وسادة. وإذا ذكر النايل يذكر قرينه اللون الآخر والمسمى السويحلي. تقول قرينة من قرينات السويحلي: حاجة تاضي يا قمر تاضي بجوا البيت، عندي بدالك قمر لو غبت لو ظليت. وهذان اللونان وفدا إلى هذه المنطقة من المناطق الشمالية، وبالمناسبة فهو لون مشترك بين شمال سوريا وبين الريف العراقي بعامة. ويأخذ النايل لون الصحراء عندما يغنى فوق رمالها الدافئة. لسكن حمادة نفلا يا زماني، لا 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 لا، وأورد على الخبرات لجلك حبيب القلب حتى يقول مات يا بو يا بو منهن يا بو. العصر لا يا زماني لا لا، جيت انشدك يا دار يا دار، قول الصدق وين اللي يسكنك صار. قالت هلي ترحل لا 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 لا، ما دزلي اخبار، لابتي وهل بدمع ما حد يقول لي صار. أحلى ليالي العمر لا يا عيني لا لا، أيامي كنا صغار، أبشع ليالي العمر، يوم صفين كبار، صار بنات العصر وينادن يا ختيار. يلحق أدباء العتابة عادة أبياتهم المغنات أو المقالة بأبيات أرشق وزنا وأخف نظما تسمى بالمطوح، ومنها دنياك ما هي سوى ورد الربيع جناس، والرمل ما ينعجن والشوك ما ينداس، والسر ما ينعطى إلا لناس وناس. وعندما يغنى المطوح بتجريد بيته العتابي يدعى البيت نايلا أو سويحليا، ومنه شباككم على الغرب ضوكم عم عيوني، وانتو خديتوا القلب واني سليتوني. والمرحى ما نمت يا عمي وربي درب حالي، عالماخدين الولف يا يما والله، وهالمال هم تالي فهو والله. لا نامت للخلق قلبي ولا
ساعة ليلي ونهار يغيب يا عمي والله وحسرات لواعة يا ويل يا ويل. النايل فن شعبي ورد إلينا من الفرات، أما سبب التسمية فقد افترض مجموعة من الباحثين أنها راجعة لقبيلة بني نائل التي كانت تسكن بادية السماوة في غرب العراق، ولكن هذا يبقى مجرد فرض. وهو غناء يغنى غالبا وراء العتابة، فعندما يصيح أحد المطربين بيتا من العتابة يرد الجمهور فيقول له كفنه، بمعنى أي أكمله ببيت من النايل. والنايل غناء حزين جدا، ولا يمكن أن نجد بيتا منه يعبر عن فرح ما كعادة العرب في ذلك. للبادية رائحة الخزامة وعبق الشيح، انطلقت منها مجموعة من فنون القول والغناء، ومنها انطلق لون من الغناء يسمى بالحاشي. ماذا تعني الحاشي؟ الحاشي هي أجمل فتاة في القبيلة، تنزل لترقص بطلب من صاحب العرس أو شيخ القبيلة، فتجثو ومن أتى بها أمام صاحب العرس أي يعقلها، ولا تقف إلا بموافقته. وحوران تأثرت بألوان الغناء البدوي، وذلك يعود إلى قربها من البادية أو التصاقها بالبادية. أخذوا مجموعة من الفنون وتم تحضيرها من قبلهم، ولكنها تبقى في النهاية من أصل بدوي. Let's play.
وكذلك في جبل العرب أخذوا بعض الفنون البدوية وقالوها بما يتناسب مع بيئتهم في اللحن والكلمات.